أهلا بكم من جديد في الجزء السادس. في هذا الجزء سنتعلم طريقة تفعيل زر الإلغاء Cancel Button، أي عند الضغط على زر Start سيظهر زر Cancel Button ويختفي زر Start. وفي حال استغرق البحث عن رومات متاحة وقت طويل بإمكاننا الضغط على زر Cancel والعودة للبداية من جديد، وسيظهر زر Start من جديد ويختفي زر Cancel. نبدأ بعد الشارع. بداية سنقوم بفتح السكريبت الذي قمنا بإنشائه مسبقا في فيجوال ستوديو. كما ترون في البداية قد قمنا بإنشاء Public Game Object وقمنا بتسميته Cancel Button. الآن سنذهب إلى الفانكشن الخاص بزر Start Button هو Public Void ونكليك Start. سنقوم بكتابة التالي: Start Button set active وبين قوسين يكون False وبعدها Cancel Button set active وبين قوسين سيكون True، أي أنه عند الضغط على زر ستارت قم بإخفاء زر ستارت وإظهار زر كانسل. وسنقوم الآن بإنشاء فانكشن خاص بزر الكانسل بوتون. سننزل هنا إلى الأسفل ونقوم بكتابته هنا public void وسنقوم بتسميته onClick cancel button. سنقوم بفتح قوسين ومن ثم قوسين من هذا النوع، نضغط Enter. وسنقوم بكتابة التالي: Start button سيكون set active بين قوسين true cancel button set active بين قوسين سيكون false، أي أنه عند الضغط على cancel button قم بإظهار زر start وإخفاء زر cancel button. وأيضا سنقوم بمغادرة صفحة البحث من خلال كتابة التالي عن طريق الفوتون network دوت سيكون leave room، نفتح قوسين ومن ثم الفاصلة المنقوطة. بهذه الخطوات نكون قد فعلنا وظيفة زر الكانسل. سنقوم الآن بحفظ هذه الخطوات والعودة إلى يونيتي لتجربة ما قمنا بفعله هنا. بداية في اللوبي كنترولر empty game object الذي قمنا بتسميته لوبي كنترولر كنا قد أضفنا start button و cancel button. الآن سنقوم بالذهاب إلى cancel button وسنقوم بإضافة onClick. سنقوم بوضع اللوبي كنترولر في هذا المربع وسنقوم باختيار الفانكشن من اللوبي سكريبت onClick cancel button. والآن سنقوم بالضغط على تشغيل اللعبة وكما ترون في البداية player has connected to server، وعند الضغط على زر start كما تشاهدون قد ظهر زر cancel واختفى زر start. إذا استمر في البحث طويلا سنقوم بالضغط على زر cancel وبهذه الحالة عاد إلى الوضعية الأولى، ظهر زر start واختفى زر cancel button. أيضا في الكونسول join random room failed، أي أنه لم يتم العثور على قائمة الرومات. بهذه الخطوات السريعة والبسيطة قد قمنا بتفعيل زر cancel button.
إلى هنا ننهي هذا الجزء لتكون الخطوات بسيطة ومفهومة لجميع المتابعين. شكرا لكم على المشاهدة، نلقاكم في الأجزاء القادمة وبالتوفيق للجميع إن شاء الله.